متابعاتي الغزالات، كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير يا ربي. كما عودتكم ديما كنجيب لكم غير الجديد. اليوم غادي نشوفوا اخر ما كاين في الكتالوج ديال بيم. هذا الكتالوج هذا كيخص شهر ديال اوت، وغادي نبداو كاع العروض ان شاء الله نهار 15 في الشهر، يعني نهار 3 الجاي غادي يكونوا كاملين disponibles في les magasins ديال بيم في المغرب كامل. هاد العروض هادو كيخصو des articles اللي متنوعين، كاينين des articles ديال التنظيف، كاين كذلك des articles ديال ال consommation. وما تنساوش كذلك الا ما كنتوش مازال ما abonnés ش في la chaîne، دخلوا كليكيو على الزر ديال abonner باش ديما يوصلكم les nouveautés ديال الكتالوج ديال بيم، وكذلك les ميزات والتخفيضات اللي كيكونوا. ونبداو la vidéo ديالنا على بركة الله. الكتالوج ديال اليوم البنات كما كتشوفوا فيه بزاف ديال العروض ديال consommation. اول حاجة غادي نبداو بها هما هاد القطع ديال البطاطس، كيجيو في هاد ال pack هذا فيه 750 غرام، كيجيو من Green Table. وبالنسبة للثمن ديالهم بيم جابتهم بالثمن ديال 24.90 درهم، 25 درهم تقريبا، يعني 500 ريال. وكاين كذلك هاد ال cordon هذا ديال الدجاج كيجي من King Generation، كيجي فيه تقريبا 400 غرام وكيجي بالثمن ديال 42.90 درهم، يعني 43 درهم تقريبا. بيم جابت كذلك هاد ال crème glacée ديال الشوكولا، جابت فيها 1 لتر وجابتها بالثمن ديال 34.90 درهم، يعني 35 درهم تقريبا. يعني هاد ال boîte هادي ديال ال glace كدير الثمن ديال 700 ريال. بيم جابت كذلك البنات هاد جوج ديال ال pack ديال لانشون، هذا ديال لادين، جابتهم بالثمن ديال 26.90 درهم، يعني 27 درهم تقريبا. كاين كذلك هاد السلامي هذا ديال لادين فيه 80 غرام، كيجي من la marque جيدة وكيدير الثمن ديال 8.90، يعني 9 دراهم تقريبا. بيم جابت كذلك هذا المشروب هذا ديال ال glace، هذا مشروب غازي فيه 1.5 لتر وجابتو بالثمن ديال 6 دراهم تقريبا، يعني 120 ريال. بالنسبة للمشروب الغازي راه فيه 1.5 لتر، يعني ال bouteille راه شوية كبيرة. بالنسبة لهاد les articles هادو ما عرفتش واش كاينه فيهم promotion ولا لا، وما عرفتش كذلك واش كانوا déjà في les magasins ولا جايين في هذا الكتالوج هذا جديد، حيت déjà بيم كيكونوا فيها بزاف ديال les articles ديال ال consommation. داكشي علاش الا كانت شي سيده معنا في la chaîne déjà كتاخد هاد les articles de consommation من بيم، تقول لنا واش déjà les prix واش هما هادوك ولا كاينين des promos، وكذلك تشارك معنا التجربة ديالها في les commentaires باش هكا يستافدوا كاع السيدات اللي في القناه. كاين البنات كذلك هاد مقرمشات المملحه، كما كتشوفوا كيجيو ب le goût ديال l'oignon ولا ديال البصل، كيجيو la marque Arthur، كيجيو 90 غرام، وبالنسبة للثمن ديالهم كيديروا 4.90 درهم، يعني 5 دراهم تقريبا، 100 ريال. وكاين كذلك هاد ال sachet هذا فيه بسكويت ديال le goût ديال ال citron، كما كتشوفوا كيجي من la marque Florbus، هذا كيجي فيه 130 غرام وكيجي بثمن ديال 13.90 درهم، يعني 14 درهم تقريبا. بيم جابت كذلك في الكتالوج ديال 3 جاي ان شاء الله جابت des articles ديال nettoyage. كاين هاد المسحوق ديال الغسالة كما كتشوفوا فيه 7 كيلوغرام، كيجي من la marque Omo، وهذا ديال la machine automatique، يعني كتحطوه في la machine automatique وكيغسل لكم زعما الملابس ديالكم. هذا جبتو بالثمن ديال 139.90 درهم، يعني 140 درهم تقريبا. كاين كذلك هذا السائل هذا ديال la machine، حتى هو منظف ديال الملابس، هذا فيه 2.5 كيلوغرام، كيجي من la marque Ariel وكيجي بالثمن ديال 84.90 درهم، يعني 85 درهم تقريبا. بالنسبة للسيدات اللي عندهم الغسالات ديال الاواني، بما نساتكم جابت لكم هاد الاقراص هادو، كما كتشوفوا كيجيو من la marque Fairy، فيهم 26 pièces. هادو كتحطوا كل وحده باش هكا تغسلوا لكم الاواني ديالكم، وكيجيو بالثمن ديال 59.90 درهم، يعني 60 درهم تقريبا. في الكتالوج ديال الثلاث جاي ان شاء الله كاين كذلك هاد المعطر ديال الجو، كما كتشوفوا كيجيب هاد l'arôme ديال l'orange، كيجي من Air Wick، فيه 250 مليلتر. وكيجي كذلك بالثمن ديال 24.90 درهم، يعني 25 درهم تقريبا، 500 ريال. بيم جابت كذلك هذا المزيل ديال العرق، هذا فيه جوج ديال les goûts، فيه هذا ديال ال vanille وفيه هذا le goût هذا الثاني. هذا جابتو ب 34.90 درهم، يعني 35 درهم. بالنسبة لل quantité ولا ليتر اللي فيه 250 مليلتر. بيم جابت كذلك هاد الطعام هذا ديال القطط، هذا فيه 400 غرام، جابتو من la marque Friendly. وبالنسبة لل quantité اللي كاينه كما قلت لكم 400 غرام، وكتجيب الثمن ديال 8.90، يعني 9 دراهم تقريبا. كاين كذلك هاد المجموعة ديال 6 ديال الكيسان ديال العصير، كما كتشوفوا الشكل ديالهم زوين وكذلك مناسب للعصير ومهم حتى الماء. هذا جاب الثمن ديال 39.90 درهم، يعني 40 درهم تقريبا، 800 ريال. وكما قلت لكم هاد ال pack هذا فيه 6 ديال الكيسان. ما سخيتش بكم البنات، كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى كذلك انكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، les abonnés، وكذلك انكم تشيريو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوهم intéressés بال catalogue ديال بيم باش يوصلوهم كاع les articles اللي غادي يكونوا ان شاء الله نهار 3. وكنبغي نقول لكم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.